انا ما دويتش على الناخب الوطني وما بغيتوش ينجح حيت انايا soi-disant لعبت في الرجاء وعندي مشاكل مع هذا المدرب. يا انا ولد الوداد. ولعبتي في الوداد ولعبتي في المسيرة ولعبتي في الماس. ولد الوداد ما محتاجش ن justifier شي حوايج، فهمتيني؟ انا كندوي على l'équipe nationale. السخاء البدني. السخاء البدني، oui. oui، تخشي رجلك حتى هي. قلتي البارح واحد النقطة ونوضحوها، حنا ما عندنا حتى مشكل، انا كلشي هنايا تيهضر على la plupart ديال هاد les commentaires ديال الناس المستمعين ديالنا. حمزة برزوق البارح هضرنا عن النيه، قال لك ودي خص السريه، فعلا خص الجهد، خص هذا. كانوا بعض الانتقادات. نعطيك واحد الكلمة حمزة باش شنو بغيتي تقصد بالضبط؟ شنو انت الهدف ديالك؟ هو انه المنتخب يمشي يربح ويدير، ومادام انه وصلنا لل demi-finale ديال coupe du monde. هو ان la coupe d'Afrique كتلعب بالروح، كتلعب بشي حوايج اخرى عاوتاني، خلي la technique ولا tactique وداك الشيء، يعني كاين l'engagement، كاين بزاف ديال الحوايج، كاين l'adaptation حتى هي اللي داخله في هذا الشيء. Donc un message اللي باين. باين، voilà. الناس بلا ما يحاولوا. جميع المغاربه، وما نتمناش ال message يتخاد بواحد الطريقة comme quoi على انني انا كنهاجم l'équipe nationale او كنهاجم، لانه المصطلح خارج من عند وليد، ديما تيدوي لينا على النيه، يعني خص ال groupe يكون مصفي. الرياق قصدتي به هذاك بحال مثلا العطاء ديال المرابط، ذاك الجهد، ذاك اللعب الرجولي، ذاك القتاليه. L'engagement، la combativité. Oui. السخاء البدني. السخاء البدني، oui. Oui، تخشي رجلك حتى هي، ربح les duels. هادشي كلشي. Oui، voilà. ما كنظنش شي واحد في الجمهور ديال المغرب مختلف معايا على هذا le point. والهدف ديالنا طبيعة الحال هو بلادنا، هو المنتخب ديالنا. ما ناخذوش الامور بحساسيه اخويا بوتوزاز. انا ملي دويت على الركراكي ماشي حيت انا دزت في العاب ديال الرجاء راه كان attaquer الركراكي ولا ما بغيتش الركراكي ينجح. ما نبقاوش ناخذوا الامور بحال هكاك اخويا بوتوزاز. وكنت حتى لعبت الوداد. اييه، انا ولد الوداد. ولعبتي في الوداد ولعبتي في المسيرة ولعبتي في الماس. ولد الوداد ما محتاجش ن justifier شي حوايج، فهمتيني؟ انا كندوي على l'équipe nationale، l'équipe nationale ديال المغاربة كاملين، ولا كندوي انا كودادي او رجاوي او مصاوي او فراوي او مغربي، في الاخير كتبقى مغربي. مغربي. لا دويت على الناخب الوطني، انا ما دويتش على الناخب الوطني وما بغيتوش ينجح حيت انايا soi-disant لعبت في الرجاء وعندي مشاكل مع هذا المدرب. خصنا نحيدوا هذه الانتماءات اخويا ملي نكونوا كندويو على l'équipe nationale اخويا. الراية المغربية كتوحد جميع الالوان وكتوحد الجميع. مشكل باقي كنعيشوه. Oui، يمكن كاينه حساسية عند بعض الجماهير. كندويو على الرحيمي كيخرج الجمهور ديال الوداد تيبدا يقول لك لا، وعلاش تدويو على الرحيمي؟ الرحيمي ما عندوش بلاصه. ما حيدوا العاطفه، نحيدوا الانتماء. هذه l'équipe nationale ديال المغاربه. ديال اللي واجد، ديال اللي عنده التنافسيه، اللي عنده الجاهزيه. وبان لي الرحيمي يستاهل، راه من حقي ندوي على الرحيمي. Oui. ولا بان لي جبران يستاهل، من حقي ندوي على جبران وندافع على عطية الله والنادي بالقدوم ديال الحريمات. راه لا، راه المصلحة ديال l'équipe nationale passe avant. Voilà، هذا غيدفعنا نهضروا على اللعابه. بوتوزات. تفضل تفضل سي عمار. بوتوزات. Oui. لا، بغيت ندخل في هذه ديال حمزه، ما قالش شي حاجة زعما. شنو قال؟ قال النية خاص الريه، ماشي شي تقصد بها خص يكون عندك ال souffle، c'est les poumons. خاص يكون عندك السوفل، خاصك تكون مجهز، خاصك زعما ما فهمتش زعما شنو، واش قال شي حاجة ما مزياناش قبيحه؟ ما نظنش. زعما هاد الشيء هذا ملي تجي تكون تتحلل، انا تنهضر على الماكينة وتنهضر على خاص البياسه والبياسه د ال rechange وخاصها تكون d'origine، واش فهمتيني كيفاش؟ تنعطيو واحد الصور، تنعطيو صوره. حنا شوف، غير باش الناس يفهموا، حنا هذا البرنامج نتاعنا راه شوية شوية décalé، فهمتيني؟ شوية الا كانوا تيتسناو داكشي ديال تاتاين سبور وديال هذوك الاخرين وديك الشيء، راه حنا ما تنديروش هادشي، ما تنعرفولوش. غير الا كان تيحسبوا خصنا نهضروا بحال اللي تيهضروا المنابر الاعلامية كلهم، راه تيشوفونا ما لابسين كوستيمات، ما دايرين كرافاتات، ما دايرين السيشوار، ما لابسينش المكانات الطبوزيين، ما غيدخلوا معنا في سميتو في هادشي اللي تنديروا وينشطوا معنا ويضحكوا معنا. راه ما تنقصدوا حتى شي واحد ونقولوا شي حاجة قبيحة عليه. Non، au contraire، هذا ما بانش انا. ولا بخير حمزه. نعم. Deuxième carrière après le foot. C'est ça، حنا كنكتسبوا مناعة سي عز الدين. انشط. انشط مع راسك وضحك مع راسك. وصافي. و c'est normal، ملي تنهضروا على l'Afrique لا بدا غنهضروا على بدا نهضروا على الاندفاع البدني. ما يمكنش مثلا غتهضر على ال Coupe d'Afrique، اي مدرب في العالم كما بغى يكون غتسولو تقول له تلعب Coupe d'Afrique، اول حاجة غتبادر لان القوة الجسمانيه، المورفولوجيه الكبيرة ديال اللاعبين الافارقه. راه بعض الخطرات كتلعب مع مالي راه كتسمعها متر و90، 2 متر، خصك ولعب في ديك الاجواء وفي ديك الحراره. راه عبد الصمد راه كان تما كيعاود لي، قال لي كله كيتلصق ما ابو توزاز. oui. la Coupe d'Afrique اش كتختار؟ اش parfois اخويا بوتوزات. راه يلاه دابا بدينا كنشوفوا ال dribble داك الشيء، راه واحد الوقيته في الثمانينات راه كابانغو كيضرب لك بودرباله. un jeu direct، تلعب مع l'adversaire كيدير لك un jeu direct، كيمشيو تمايا كيطلعوا لك هذوك جوج طوال تمايا في l'attaque، كيهزها لهم الاخر، كيبداو يطلعوا لل duel، انت كتردها، كيجيو هما كيربحوا ال deuxième ballon. C'est ça l'Afrique. oui.